اليوم ركبت سيارة وقلت له خذني المكان بيه زوار، راح اسوي موكب واوزع لفات قص، ومن اكمل من التوزيع راح اطلع مشاي واشوف كرم النجف والعمارة والكوت وبغداد شنو خدمتهم وهل يرحبون بالزوار ام لا. هلا بالزوار، هلا، حياهم الله، تعالوا يمي على القاص، يا اهلا وسهلا بيهم. شاك عمو. هلا عمو، هلا. عمو سوي لي لفة قص. انت زاير؟ اي عمو انا زاير. لعد اهلك وين؟ ليش تمشي لوحدك؟ انا جاي ويا ابوي وهسه هو ورا يمشي. عمو لا تمشي لوحدك، لا تتيه ابوك وتضيع. لا ما اضيع، عندي تلفون وخبره اذا ضعت. عافية عمو، بس خليك وياه احسن. تمام، بس يلا اعطيني لفة. صار تدلل، راح انطيك اثنين، الك وحدة ولابوك وحدة. شكرا عمو ومأجور ان شاء الله. اهلا وسهلا بيك. هلا بالزوار، هلا، حياهم الله، هذا القاص، تعال عيوني تعال. خل اسلم على حيا وودعه قبل لا اطلع مشاي. شلونك حياوي؟ صباح الخير. هلا طاهر، هلا، صباح النور. قبل لا اطلع قلت خل اسلم عليك واروح. شنو طاهر وين رايح؟ رايح مشاي. انت مو رحت بعد المن رايح؟ حياوي انا من رحت ما مريت بالنجف والعمارة والكوت وبغداد. وليش تريد تمر بيهم؟ اريد اشوف الكرم مالهم وشنو خدمتهم. لو قايل لي من البارحة محضر غراض وطالع وياك. ما عبالي تروح، وهسه قلت خل اسلم عليك واطلع قبل لا اروح. يلا مو مشكلة، امشي خل اوصلك للشارع. يلا امشي. صار الصبح، صليت ولبست جنطتي واخذت الراية وطلعت، وهسه اني جاي امشي بالعمارة، راح اشوف موكب واكل ريوق يمه. هلا بالزوار، هلا، اهل العمارة يرحبون بيكم. زوار تعالوا تريقوا قمر عرب وحليب جاموس وشرط قدامكم احلبها. صباح الخير. هلا صباح النور. قواكم الله وماجورين ان شاء الله. عظم الله اجرك زاير. هاي ليش جاي تحلب الجاموسة هنا؟ حتى الزاير يشوف ويجي يتريق قمر عرب وحليب جاموس حار. بس الحلال غالي، انتم شلون تسوون هيك؟ ماكو شي يغلى على الزوار. والله والنعم منكم ما قصرتوا. احنا اهل العمارة من تخلص الزوار عندنا نروح ننصب مواكب بكربلة. ليش تنصبون بكربلة؟ نحس هنا ما قدمنا شي للزوار. بس هذا التوزيع يكلف ويحتاج فلوس هواي. ما يكلف، انا واخوي عندنا حلال كلش هواي، وكل سنة نوزع ويزود. على هذا الكرم ما اعتقد لكم منافس. يلا زاير اخذ قمر عرب وحليب حار من اخوي وتريق. اكيد اتريق، غير قمر العمارة ما ينوصف طعمه. امس صار الليل وانا بالعمارة، ضيفوني عندهم، وعلى هاي الضيافة شفتها مستحيل اكو منها بالعالم. هسه انا قريب على الكوت، راح اوصل الهم واشوف الكرم اللي عندهم. هلا بالزوار، هلا، مضايف اهل الكوت كلها بخدمة الزوار، هلا بيهم هلا. السلام عليكم. وعليكم السلام، هلا بالزاير. قواك الله عمي وماجور ان شاء الله. قوى حيلك زاير، يلا اركب اركب. شنو وين اركب؟ اركب بالسيارة خلي اخذك. وين تاخذني؟ اخذك لبيتنا، تتغدى وترتاح وارجعك. لا عمو والنعم منك، اريد اكمل طريقي. وكل عقلك اخليك تكمل طريقك؟ وليش ما تخليني؟ انت خاف ما سامع عن كرم اهل الكوت. عمو والنعم منكم، بس اريد اكمل مشي. والله تمشي وياي لو تصير قعدة عشاير. عم والله جاي تخجلونا بهذا الكرم مالكم. يلا عوف الكلام واصعد بالسيارة. بس ها ما اكل لان ما اشتهي. خلي نروح للبيت وهناك قول ما اشتهي. والله انتم اهل الكوت حتى اسلوبكم حلو وتفرحون الواحد من يشوف اهلنا بهذا الكرم. تخيلوا هذا الشيخ من رحت تغديت عنده ما خلاني اطلع، قال الا تبات يمي. قلت له اريد امشي، قال امشي وين ما توصل اجي اخذك، وسواها وجه اخذني وبيتني يمهم. وهسه اني راح ادخل للنجف واشوف شنو يقدمون للزوار. هلا بيكم هلا، 66 جدر تمن وقيمة، وذا ما كفى نطبخ بعد. النجف ترحب بيكم، هلا بالزوار هلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. خويا شنو هاي جدور ترس الشارع؟ هاي للزوار. شنو الزوار؟ يعني كل واحد جدر؟ اذا يردون كل واحد جدر اهل النجف مستعده. انتم اهل النجف بس تمن وقيمه تطبخون؟ لا مو بس تمن وقيمه، احنا كل شيء نطبخ بس شهرنا بالقيمه. والله والنعم منكم ما قصرتوا، بس هاي جدورة كلش هواي. يا هواي انا خايف، خاف ما يكفن. لا تخاف ابد، لان طريق النجف متروس مواكب وكل موكب مسوي خير من الله. يلا زاير اقعد بالشادر، خلاص صب له تمن وقيمه. انا ما اشتهي، بس لان قيمه نجفيه راح اكل. اكيد وبالعافيه عليك. امس مشيت بطريق النجف والفاجأني اهل المواكب يتنافسون على الخدمه، والزاير عندهم ما يتعب من المشي، يتعب من الحكي من قد ما يقول اكلت بغير موكب وانا مو جوعان. هسه انا جاي امشي راح ادخل بغداد واشوف شنو كرمهم. هلا بالزوار هلا، هلا بيكم. هذا العصير البارد، هاي الموطة، تعال برد قلبك يا زاير، اهل بغداد ترحب بيكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. خويا ممكن سؤال؟ اي تفضل زاير اسأل. شنو هذا التنوع بالخدمة؟ انواع المشروبات والاكل جاي توزعون. خويا كل هذا التوزيع وبعدنا نحس مقصرين. لا ما قصرتوا ابد، لان ما خليتوا شيء بنفس الزاير، اي شي وزعتوا. زوار اهل بغداد بخدمتكم. والنعم منكم، والله يوفقكم لهاي الخدمة. يلا زاير اصب لك عصير بارد؟ اي صب لي خل اشرب لان الجو حار كلش. تدلل من عيوني، راح اصب لك اطيب عصير. كل محافظات العراق معروفة بالكرم وكلهم قلوبهم طيبة. يا رب احفظ العراق واهل العراق وخلينا ايد وحدة لبناء الوطن.